يا ربنا يا العزيز يا ربي. طاجين بورنان. هشام لوصيف، هشام لوصيف وطاجين حمزة بورنان. هشام لوصيف وحمزة بورنان. وتحية ليام الزمان. صايري قلتو الحانوت والفوق سيقتو من هي مريقلة، يعطيكم الصحة. السلام عليكم، السلام عليكم، مساء النور والسرور والورد المنثور على كامل الزبائن، كامل الزبائن، كامل المتتابعين الكرام الأوفياء لصفحة تحطيم الأسعار للأواني المنزلية. صفحة تحطيم الأسعار للأواني المنزلية رقم 1 في مدينة العلمة، رقم 1 في مدينة العلمة بدون منازع وبدون منافس. خاوتنا الأعزاء السلام عليكم، خاوتنا الأعزاء السلام عليكم. كي العادة والعوايد، هذا هو حقنا الطاجين، هذا هو حقنا الطاجين اللوز اللي جبناه السمانة اللي فاتت وخلاص في دقيقة. المهم راه متوفر خاوتنا العزاز الطاجين تاع المطلوع quantité كبيرة. كثروا لنا ال partage. ندى كارا عسلامة وصنا حوالكم، وهذه غيبه، هذه غيبه كبيرة. كثروا لنا les commentaires، كثروا لنا ال partage خاوتنا. كي العادة كل يوم جديد، صباح عشية في الليل، مين راه يكون جديد رانا ما نبخلكمش، رانا نعطيكم واش كاين واش ما كانش. ربي يحفظك بناتي حياتي، ربي يعيشك ما شاء الله تبارك الله تبارك الله. خاوتنا طاجين بورنان تاع الشركة خاوتنا حاجة مليحة بزاف. الناس اللي داوه كيما نقولوا السمانه اللي فاتت جبنا منه quantité وخلصنا. المهم راهو عاود توفر خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه. طاجين ما شاء الله خاوتنا، طاجين ما شاء الله روعه، مضمون 100%. produit تاعو كيما نقولوها طليا اسبانيا. خاوتنا راه متوفر بكمية كبيرة. السعر تاعو 45000 كي العادة خاوتي، السعر تاعو 45000. طاجين الله يبارك ما شاء الله. المهم راه متوفر. ربي يلحقنا ان شاء الله واياكم رمضان، رمضان نصوموه بالصحة والهناء ان شاء الله، نصوموه بالصحة والهناء ان شاء الله. خوتنا كثروا لنا ال partage، كثروا لنا les commentaires، بارك الله فيكم. ال partage عاونونا بال partage، les commentaires ما عندهم كانش، معليش les commentaires. يا وحيد يهديك ربي. خوتنا العزاز كي العادة المحل دوك نخرج برا ونعطيكم المحل وين جا، parce que دوكا ما كانش غاشي، الحالة راهي فارزه راهي مفروزه. دوك نخرج لكم برا ونعطيكم المحل وين جا. خوتنا المحل راهو في العلمه، راهو كيما l'ANEM. دوك نعطيكم l'ANEM تاع العلمه وين جاية، l'ANEM تاع العلمه وين جاية. انا خرجت برا المحل كيما ال double voie هذه. l'ANEM خاوتنا راهي كيما الباطيمات هذوك الاخرين اللي راه من هي خلاص. المحل راهو كيما في القرنيه، دوروا على juste على اليمنى برك، هذا مكان. دوروا على اليمنى، دوروا على اليمنى ولا سقسيو على محل تحطيم الاسعار. هذا هو المحل تاع تحطيم الاسعار، ها محل تحطيم الاسعار، هذا هو المحل تاع تحطيم الاسعار. voilà مرحبا بكم خوتنا، مرحبا بكم خوتنا. المحل كي العادة يفتح على 8:30. الطاجين خوتنا راهي كمية محدودة، يعني هذه الكمية الاخرى كما نقولوها اللي دا اللي ما داش طفرت فيه. هذه هي ال quantité الاخرى بعثها لنا كما نقولوها l'usine، وصلت على نبيل حبيب. السلام عليكم، ربي يعطيكم الخير وفي امان الله وحفظه.